اولا يحيى الشيخ بلال، بارك الله فيه، ربي يستر ان شاء الله ويعينه في دينه ودنياه. امين يا رب العالمين، امين. ونبدرو هذه الكلمه. يا مسلم ماذا من الهم تلا يماه، جار عليا طاحني بالهيلات، ما نرقدش الليل ونبات نخمم، ولا يزهى خاطري خير اللي فات. لوموني يا ناس ماني شي وهم، اللي يخطوه الوادين يروح شتاتا. حال الدنيا بالخدع زايد بالهم، ويشرب كاس المرار من الحاجات. مكرو ياسر ما منع منه مسلم، خدع وبدع زايد بالابهات. اللي صابو خالقو لشي لومه، ويسس بالله ما عنده قدرات. اي لا قدر صاحب القدره وحكمه، وما عندك لوين من ولا هربات. يا ابو نادم لاش تقنط وتخمم، هذا الفرج يجعل المخلوقات. ماذا من نفوس قبلك تتردم، كل نفس ضايقه قاع الممات. ما دامت السادات تدرس في العالم، كانت تضوع الخليقة وتمسات. ما دامت الرجال في الضرب تعدم، وماذا حضروا في نهار المعركات. ما دامت شي الاسلاطين كانت في المحكم، بعد الحكم يعود محكوم بحكمات. ما دامت العلال في السيف عوما، وماذا نصر الدين هاجر في الكفرات. ما دامت شيل النبي زين الخاتم، صلى الله عليك يا باه الصفات. كل السبق قدام حواء وآدم، كاتبها قلم قدرة بلا فتوات. في التاريخ عداد ست أيام تم، قلم القدرة جف عنها الضركافات. ما يتبقى قال رحيم الديما، وخالق الأرواح قدام الأذات. اشتخشع لله يا بنو آدم، وتفكر حال القبر يوم الممات. إلى جات الموت تبدأ من القدم، بالمفصل تمشيهم على العضوات. إلى لحقت صدري وعيني تتبرمه، يتقلب وجهي على كل صفات. إيه لو كنت عزيز حمل ما واعزم، أو سعد يا قصادك الروح مشات. أقصاب يا فصال بالكتان أعزم، باليبرة والخيط في دك لا تهفات. المحمل جابوه بالعمد ملايم، والقوم اللي هازل في سان مشات. شاروا بيا للقبر رايح عزم، خلينا الاحباب في حالة تنهات. تبقوا على خير دي فرق الدم، الناس المحبين عني قاعد كاسة. اللي كانت محبين بيديها تردم، بعد ما صمتوه زادوه بحجرات. نصرش حديثهم انا نايم، صدوا عني بجفا ساكت بسكات. من كروانا كير منهم مش نخدم، خايف منهم يوم قدوة يا سادات. يا ربي يا خالقي وانت رحمه، واغفر يا ربي لعبدك اللي فات. اغفر اما راشق ويطلع الطماء، ويمشي في وسط البحر داخل القمقات. ذنبي يا صرف الردى دايم نخدم، باقي رشح لي ميزان الحسنات. احسن لي العاقبة يوم نختم، هوا لي في يوم سكرة الممات. لا اله الا الله في فمي دايما، وحضرها لي يا اله مع الوفاة. عند خروج الروح بها نتنعم، يبثوها الأملاك مع السماوات. نتملك سعيد في دار الدايم، تبني لي قصور في عال الدرجات. يا ربي يا خالقي وانت رحمة، واغفر يا ربي لعبدك اللي فات.
أغفر للأشيخ والآبم الأم واللي محبين وأهل الوصايات أغفر للأسلام من حوا ودم الأخير الدنيا تلقي ومات الصلاة على النبي وسلم قد أكوان ما أخلق فيها الأشياء هذه في خاطر المجاهدين في خاطر المجاهدين اللي جهدوا من أجل الوطن موتى وحيين وفي خاطر الشيخ بلال والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.